ملي كينقص التركيز بسبب العيا، كيبداو يبانوا اخطار ملموسة بين يدينا. فالمقص والشفره والموس والماكينه، هاد الادوات هي اساس ديال الخدمه، ولكن تقدر تولي مصدر اصابه ثانيه. وغالبا الجروح كتوقع ملي كتكون الزربه او العيا او نقص ديال التركيز. جرحه صغيرة تقدر تبان بسيطه، ولكن تقدر توقف الخدمة ودير واحد التوتر وتفتح باب المشكل صحي كبير. الحل: خلي الادوات منظمة وفي بلاصتها، نعقموا الادوات اللي كتمس الجلد، ونوفروا واحد الصندوق ديال الاسعافات قريب لينا، ونخدموا دائما في واحد الضوء واضح. فالواحد لازم يركز، لان في التركيز كاين الحمايه. وما تنساوش ديما ردوا بالكم، صحتكم هي الاساس.